المهم المراة المغربية راه المغربي ما كيعرفش ليها، والمراة المغربية راه مرغوب فيها. وملي كتلقى المراة كتلقى الراجل اللي كي valoriser ها واللي partenaire ديالها راه حاجة اخرى. ما هي ما بغاش الراجل اللي يحكم عليها ويتملكها ويدير لها non non non، هذيك القضية ما بقاتش خدامه، surtout انت المراة الا كنتي مخدمه. شتي هذيك المراة الا كنتي مريحه في الدار وقاد بها ومهلي فيها كما كنقولوا حنا، ومهلي فيها وما مخصصها حتى شي على قد الامكانيات ديالك، OK. اما باش انت المراة مخدمها تمشي تخدم تما ما ديرش لها الحدود، ولكن في حوايج اخرين بغيت دير لها الحدود، non ما خداماش وما عمرك غادي تنجح معاها.